السلام عليكم والف مرحبا بكم في القناة ديالي. كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. اليوم جبت لكم هذا الفيديو باش نشارك معكم المشتريات الاخيرة ديالي للمستلزمات المطبخ اللي كنحتاجوها في المطبخ ديالنا واللي نقدروا نستخدموها حتى في شهر رمضان الكريم. اول حاجة اختاريت نوريكم هو هذا الميزان اللي كتكون من deux pièces، اللي ممكن نعبروا به حوايج صغيرة وحوايج كثير كبيرة، يعني كيوصل حتى ل 5 كيلو في العبار. هذا ميزان كنظن خديته بشي 80 درهم او قل بشوية. كذلك كاين هذا الاناء اللي كنستخدموه فاش نبغيو نصاوبوا ال cupcakes او اي كيكات صغار، كيف تفتح من التحت فحال هكذا وكيكون السائل هنايا لداخل. كنبداو ندوزو هكذا فوق ال cupcakes، كنفتحو ونسدو بدون ما كنضيعوا الكمية. donc هذا اناء مفيد بالنسبة اللي كيصاوبوا ال cupcakes واللي كيبغيو يتجنبوا شوية ديال الفوضى. كنظن كان بشي 40 درهم او قل بشي شويش. كاين كذلك هذا الترموس صغير جدا واللي حمقني الشكل ديالو. déjà انا ما عندي البنيته وبعض المرات كنحتاج يكون عندي الماء سخون قريب حدا راسي وكاع les thermos كبارين، donc خديت هذا بشي 20 درهم. voilà، كيهز 300 مليلتر، يعني ما كاملش نص لتر، ولكن كافيني بالنسبة للبنيته ديالتي. كاين كذلك هاد الاواني الصغار، فايت اللي استخدمتهم في الفيديوهات ديالي، كنظن شي 3 دراهم الوحدة. كذلك هادو ديال الزجاج شفاف، هادو كانوا يمكن شي 2 دراهم الا ما خفت نكذب. كاين هاد الاداة اللي كنستخدموها باش في ال décoration، يعني كتحتوي على هاد الراس، يعني الا كان عندنا شي سائل باغي نديرو به décoration كنملؤوا هاد القرعة وممكن نوركو بحال هكذا تيخرج لينا السائل ديالنا وكنزوقو كيف بغينا. كاين كذلك هاد les moules الصغار باشكال مختلفة. كاين هذا ديال بحال الكيكه الصغير، خديته ب2 دراهم الوحده. كاين هذا ديال ال moule العجيب بشكل صغير، كنظن بشي 2.5 دراهم الوحده. كاين كذلك هذا اللي كيتفتح على شكل قالب صغير. عندي اللي كيتفتحوا، عندي زدت منهم، كانوا شي 3 دراهم كنظن البياسه. خديت كذلك هاد الطبسيل الطويل، ما عنديش وكنحتاجو شحال من مرة، كنظن 15 درهم او 20، ما عقلتش بالضبط. وكاين كذلك هاد الزليفات، حمقني الشكل ديالهم، وثمن مناسب جدا، كنظن شي 17 او 18 درهم. voilà، 18 درهم فيه 6 ديال الزليفات صغار، ممكن نخدموا به في ال flan، في ال dessert، salade fruits، المهم اللي بغينا. وكاينه هاد السليله الصغيره، انا غنختار نستخدمها خارج المطبخ، السوارت او كتبغي شي حاجة تحط فيها السوارت او اي تليفون ديالك، الساعة ديالك. donc هاد السليله جاتني مناسبة بسيطه، خديتها ب10 دراهم. وهو هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا من المشتريات اللي قدمت لكم اليوم. وإلا عجبكم هذا الفيديو بغيتوا فيديوهات اخرى، ما عليكم الا ديروا like لهذا الفيديو. وإلا بغيتوا توصلوا بالجديد ديال الوصفات ديالي، ما عليكم الا تضغطوا على الزر الاحمر اسفل الشاشة للاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.